لقاح التيتانوس والدفتيريا والسعال الديكي تيداب ما تحتاج إلى معرفته. لماذا تتلقى اللقاح؟ يمكن أن يكون التيتانوس والدفتيريا والسعال الديكي من الأمراض شديدة الخطورة. يمكن للقاح التيتانوس والدفتيريا والسعال الديكي حمايتنا من الأمراض. تلقي المرأة الحامل للقاح التيتانوس والدفتيريا والسعال الديكي يمكن أن يوفر الحماية للأطفال حديثي الولادة من مرض السعال الديكي. التيتانوس مرض الكزاز هو مرض نادر الحدوث في الولايات المتحدة اليوم، وهو يسبب شدا وتيبسا مؤلما في العضلات، ويكون ذلك عادة في جميع أنحاء الجسم، ويمكن أن يؤدي إلى شد في عضلات الرأس والعنق فلا تستطيع فتح فمك أو البلع أو التنفس في بعض الأحيان. يقتل التيتانوس حوالي 1 من 10 أشخاص مصابين بالعدوى، وذلك حتى بعد تلقي أفضل رعاية طبية متاحة. الدفتيريا أيضا مرض نادر الحدوث في الولايات المتحدة اليوم، يمكن أن يؤدي إلى تكوين غشاء سميك في الجزء الخلفي من الحلق، وقد يؤدي إلى مشكلات في التنفس وسكتة قلبية وشلل والوفاة. يسبب السعال الديكي الشهوق نوبات سعال حادة يمكن أن تؤدي إلى صعوبة في التنفس وقيء واضطرابات في النوم، ويمكن أن تؤدي النوبات أيضا إلى فقدان الوزن وسلس البول وكسور في الأضلاع. يتم إدخال شخصين من كل 100 مراهق و5 أشخاص من كل 100 شخص بالغ يعاني من السعال الديكي إلى المستشفى أو يعاني من مضاعفات بما في ذلك الالتهاب الرئوي أو الوفاة. تتم الإصابة بهذه الأمراض الثلاثة جميعها بسبب البكتيريا. ينتقل كل من الدفتيريا والسعال الديكي من شخص إلى آخر عبر الإفرازات الناجمة عن السعال أو العطس. أما عن جرثومة التيتانوس فهي تدخل الجسم عن طريق الجروح أو الخدوش أو الإصابات في الجلد. لقاح التيتانوس والدفتيريا والسعال الديكي تيداب. يمكن أن يحمي لقاح التيتانوس والدفتيريا والسعال الديكي المراهقين والبالغين من الإصابة بالتيتانوس والدفتيريا والسعال الديكي. يتم منح جرعة من لقاح التيتانوس والدفتيريا والسعال الديكي بشكل روتيني في عمر 11 و12 سنة. يجب على الأشخاص الذين لم يتلقوا لقاح التيتانوس والدفتيريا والسعال الديكي في ذلك العمر أن يتلقوه في أقرب وقت ممكن. لقاح التيتانوس والدفتيريا والسعال الديكي مهم بشكل خاص للمتخصصين العاملين في مجال الرعاية الصحية الذين يكون لديهم احتكاك مباشر بطفل يقل عمره عن 12 شهرا. ينبغي أن تحصل النساء الحوامل على جرعة من لقاح التيتانوس والدفتيريا والسعال الديكي خلال كل فترة حمل من أجل حماية الطفل حديث الولادة من السعال الديكي. المواليد الجدد هم أكثر من يتعرضون لخطر المضاعفات الشديدة والمهددة للحياة من السعال الديكي. ويوفر لقاح آخر يسمى باسم TD الحماية من التيتانوس والدفتيريا، ولكن ليس من السعال الديكي. ينبغي الحصول على جرعة معززة من لقاح التيتانوس والدفتيريا كل 10 سنوات. يمكن إعطاء لقاح التيتانوس والدفتيريا والسعال الديكي كإحدى هذه الجرعات المعززة في حال عدم تلقيك اللقاح المذكور من قبل. يمكن منح لقاح التيتانوس والدفتيريا والسعال الديكي أيضا بعد الإصابة بجرح أو حرق بالغين للحماية من عدوى التيتانوس. قد يوفر لك الطبيب أو الشخص الذي يعطيك اللقاح المزيد من المعلومات. يمكن إعطاء لقاح التيتانوس والدفتيريا والسعال الديكي في الوقت نفسه تماما كباقي اللقاحات الأخرى. يمنع إعطاء هذا اللقاح لبعض الأشخاص. لا ينبغي لأي شخص عانى من حساسية مهددة للحياة بعد تلقي جرعة سابقة من لقاح يعالج الدفتيريا أو التيتانوس أو السعال الديكي، أو يعاني من حساسية حادة لأي مكون من مكونات هذا اللقاح أن يتلقى لقاح التيتانوس والدفتيريا والسعال الديكي. أخبر الشخص الذي يعطيك اللقاح عن أي حالات حساسية حادة. لا ينبغي لمن دخل في غيبوبة أو أصيب بنوبات صرع طويلة ومتكررة في غضون 7 أيام من تعاطي جرعة لقاح الدفتيريا والتيتانوس والسعال الديكي في طفولته، سواء كان من النوع DTP أو DTAP أو جرعة سابقة من لقاح TDAP، أن يتلقى لقاح الدفتيريا والتيتانوس والسعال الديكي TDAP إلا في حال تحديد سبب مختلف لهذه المشكلات بخلاف اللقاح، ومع ذلك يمكنه الحصول على لقاح التيتانوس والدفتيريا TD. تحدث مع طبيبك في حال كنت تعاني من الصرع أو مشكلة أخرى في الجهاز العصبي، عانيت من ألم شديد أو تورم شديد بعد تلقي أي لقاح يعالج الدفتيريا أو التيتانوس أو السعال الديكي، عانيت يوما من حالة تسمى متلازمة غيلان باري GPS، لا تشعر بأنك على ما يرام في اليوم المحدد لتلقي الحقنة.